سأقرأ القرآن، سأقرأ جزءا من القرآن، لكن في الصباح في المساء أنا الآن متعب. إذا جاء المساء الله، الصباح أفضل، الصباح. وهذه خطوة من خطوات الشيطان. إذا رأى الرجل أو المرأة في صلاح قاده بسوف، ما هو اترك، يعرف أنه لو قال له اترك ما يترك، لكن يقول له الظهر أنت متفرغ تستطيع أن تقرأ، يأخرها إلى الظهر. إذا جاء الظهر قال حر وانت منزعج والقرآن يحتاج راحة بال، خليك إلى المساء. إذا جاء إلى المساء قال له كذا وكذا. أضر ما يكون على الإنسان سوف. إذن إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح فإنك قد لا تدركه، وإذا أصبحت